صباح الخير، كيف حالكم؟ صاحيين بكير اليوم؟ صاحية على الساعة 8:30. okay؟ أنا أي ساعة صحيت؟ 5:30. ما شاء الله، في منافسة هون عنا. ما بعرف ليه صايرة نشيطة. ورايحة أشوف بيت كثير، في هلا عندي عجقة ولازم أكون هيك، شو بسموها، منظمة ومرتبة. okay، خليني أجهز حالي على السريع إنه شيرو على الطريق. بس بدي أحسن من الوجه. okay، هيني جهزت. شيرو عم بعت لي أنا إنسان طولتي، فإسماعيل هو اللي السرعة كانت بأول بيت لأنه ما لحقنا نفوت، ما حبينا. فهلا رايحين على عمارة ثانية، هي إسماعيل وشيرو. إسماعيل بحكي في حضانة هون عشان لما نجيب بيبيات عطول تحت. خليني أفرجيكم مدخل. okay، اجينا نشوف هاي الفيلا. حبيت المدخل. شيرو عم بحكي انها كتير صغيرة، هي مفروشة بس احنا بنشيل الفرش وبنحط فرشنا. هاي المطبخ. اوه، صغيرة كثير، بس صغيرة. جميل. بس تخيلها بالعفش اللي احنا بنعمله بتطلع كتير حلوة. صح، حلوة، بس هدي هون يعني شو مضيقة؟ هاي مضيقة، هاي بتاخذي وحدة يعني شوي أقصر منها هيك كان. أنا بالنسبة إلي المشكلة الوحيدة يعني مثلا أنا اللي أنا المشكلة المشكلة يعني لون الأبواب. هلا ممكن نغير الإضاءات، نعمل إضاءات كتير قوية. المطبخ، بس المطبخ يعني المطبخ صغير صغير صغير. plan B، عرفت شلون؟ مطبخ. بس أنا بحب المطبخ المسكر، بتعرف. ما في مطبخ مسكر. عندنا مطبخ يا؟ طبعا بطبخ. بجيب غرفة نوم حلوة. و هون ايش في؟ صار عندي فضول. ايش هاد؟ سكر الباب، سكر. كبيرة الغرفة يعني. شوف الحمام. لا، الغرفة كبيرة. بس الحمام صغير. الحمام صغير. ما فيها جيم. جيم. بس لا تنسوا انتوا، اسمعي، البرادي كلها مطبوقة، يعني هاي البرداية مطبوقة. ماشي. ما عرفت افتحهم. كله مسكر عشان هيك ما عم ببين ضوء. حمام مشفى. صغير. يعني هي البيت ململم. عرفت؟ سمعنا بحاول يفتح. شوف والله. شو رأيكم انتو؟ احكوا لي شو رأيكم؟ بس فيها اشي حلو. اورجيكي فيلا عن جد عن جد حلوة. استني. نشوف هاي اللي جنبها، الفيلا اللي جنبها. هاي كم غرفة؟ مش عارف كيف فاتح كل الموضوع. كم غرفة هاي؟ أربعة. شو أربعة؟ كثير أربعة. صالة كبيرة. ماشي. We need lights. Light off. يا مطبخ مسكر؟ مطبخ مسكر. طب ليه أربعة؟ يا حلو المطبخ. شوف التصوير فيه حلو. حلو المطبخ. أنا في هاي غرفة مساعدة. ليه فيها مكيف؟ إيه، فيها AC عشان okay، هاي الحمام. الغرفة يوصلها برودة كويس، عرفتي؟ ايش في هون؟ هون كراج، اسمعي حتى الكراج تاعك مظلل، يعني مش زي الباقي الكراجات بالفيلل انه بس الكراج. اسماعيل تحكي لي أربع غرف، كثير أربع غرف. شو غرفتين للاولاد بالمستقبل؟ بس المطبخ كثير حبيته. بجنن المطبخ. شوفي الغرف. الوانه هادية ومسكر. نعم. افاجئك، الغرف باركيه. والله؟ تعالي نشوف، ما حشوفهم كلهم. اسماعيل تحكي لي أربع غرف كثير. كلهم نفس الشيء، بس شوفي وحده، وكل غرفة معها بلكونة. في كمان حمام هون. اسمعي، اللي حابين يستأجروا يتواصلوا معي ترى، والله العظيم. يبعث اللي حابب يستأجر يبعث لي على السناب شات او على الانستغرام. okay شوف هون زي ما حكيت لك إنه كبار. okay بنحف 5 كيلو بالشهر. درج. يا حلوة الغرفة. كل غرفة معها بلكونتها. بالشتاء بدبي كمان view والاشياء. والله حلوة الغرف. مسجد. بس انت تعرف ما ورثت كل شيء من فيلا حجر زي الاردن، حجر هيك عرفتي؟ الحجر هذا. okay يعني كل غرفة معها بلكون. طلعوا الخزاين قد ما في خزاين كثير. حمام واسع. حلو الحمام. هاي تضوي المرايا كلها لما تعمل makeup tutorial الصبح ولا okay انا بعمل promotion عشان اجر شو عرفتي؟ okay في هون طلعوا هون، شوفوا هاي هاي خزانة تصير شوي هيك. طلعوا هون ما شاء الله قد ايه في خزاين. شوفي عندك هون كان حمام اكبر، هون حمام تقريبا ضعف هذاك الحمام حجمه. شوفي البلكون هون كمان ضعف. Big balcony, night time here party. كمان هاي كبيرة. حلو بس ما فينا هلا امشي ندور كمان. لك أربع. طلعوا هون خلصنا غرفتين، في نطلع كمان درج وكمان غرفتين، فكتير. عندكم اسطوح كمان، قاعد على الاسطوح.